اللواء محمد إبراهيم، الحقيقة كان ليه عدد من التصريحات اليوم على هامش زيارته لميدان التحرير، ممكن نتابعها مع حضراتكم وبعد قليل بإذن الله هنرجع مع الكاتب الصحفي الأستاذ علي السيد. ابقوا معنا. سعادتك مجموعة الضباط سعادتك هنا ضباط نظام وضباط بحث، ومعاهم سعادتك أفراد نظام وأفراد بحث، كلهم سعادتك ومعاهم مشرفين متعينين سعادتك عشان يعقموا ميدان التحرير، يعقموا ميدان عبد المنعم رياض، ميدان سيمون، ميدان طلعت حرب، جميع الشوارع سيادتك المؤديه لميدان التحرير هيتم تعقيمها بكلاب الكشف عن المفرقعات، ومعانا سيادتك ضباط البحث عشان اذا كان في حالات اشتباه، اي عربيه متروكه، الحدائق، الصفائح سيادتك بتاعت القمامه، كل الكلام ده سيادتك هيتفحص عشان كل الناس سيادتك اللي هتيجي بكره عشان تحتفل بذكرى 25 يناير تيجي بمنتهى الاريحيه لميدان التحرير ان شاء الله. مديريه امن القاهره بيعاهدوا سيادتك وبيعاهدوا شعب مصر انهم سعادتك على قدر كبير من المسؤوليه، وهيضحوا بارواحهم وحياتهم في فداء لشعب مصر، واي حادث ارهابي سيادتك لن يؤثر لا في الضباط ولا في الافراد. مدير الامن سيادتك لو مات سيادتك هتعين غيره، لو ضابط مات هتعين غيره، لو فرد مات هنعين غيره، ولكن سيادتك اللي هيفضل واللي هيبقى هي مصر، وكلنا فدا لشعب مصر، وكلنا فدا سعادتك لاي مواطن مصري ان شاء الله. شكرا يا فندم. روح طيبه. انا واثق ان احنا بنشتغل كلنا بعقيده. عايز برضك نبقى كويسين مع الناس حتى لو اشتبهت في واحد بالراحه. محدش ينزل في الشارع يتضرب، انما انا يعني اللي عايز ينزل يحتفل اهلا وسهلا واحنا مهنيينه، اللي عايز يتواجد او يلتزم بمنزله برضك احنا معاه قلبا وقالبا، احنا مع الشعب وظهرنا بظهر الشعب، وباذن الله بمسانده الشعب والقوات المسلحه هنقضي على هذا الارهاب الاسود الخسيس اللي بيطل براسه من جديد على الشعب المصري. الوزير، يعني رساله من حضرتك، ميدان التحرير امن ودعوه للنزول للاحتفال بالذكرى الثالثه لثوره ال 25 باذن الله. باذن الله انا حاطط قوات كبيره جدا، حاطط بوابات كشف معادن، انا كل اللي فيها بس بطالب المواطنين اللي هييجوا يحتفلوا يبقى في تعاون بينهم وبين القوات اللي واقفه على المداخل لتعقيم اللي هيخش، عشان نبقى مطمنين كلنا ان مفيش اي عمل خسيس ممكن يتصرف